واش كنتي عارف باللي الدولة غادي تعطيك دعم مالي على النعاج اللي عندك؟ ايوا تابع معايا نوريك كيفاش تقدر تشد 400 درهم على كل نعجة وبشروط بسيطة. أول حاجة خاص ديرها هي ترقيم النعاج ديالك. كل نعجة خاص تكون عندها رقم في ودنها بواسطة حلقة إلكترونية باش تسجل وتولي معروفة في النظام. إذا رقمتي النعاج وخليتيهم عندك حتى لماي 2026 وما ذبحتيهمش، الدولة كتعطيك دعم مباشر 400 درهم على كل نعجة باقية حية. الدولة كدير هذا البرنامج باش تشجع الكسابة يحتفظوا بالإناث وما يذبحوش النعاج اللي كيولدوا منهم باش يزيد القطيع ويتقوى الإنتاج. ماشي غير هاد الدعم، كاينين مساعدات أخرى. الدولة كتعاون في ثمن الشعير، الأعلاف المركبة والتلقيح، وحتى تسوية بعض الديون ديال الكسابة. إيوا إلا كنتي كساب ومازال ما رقمتيش النعاج ديالك، راه الوقت باقي. رقم دابا وخلي النعاج عندك حتى لماي 2026، والدولة غادي تعطيك 400 درهم على كل وحدة.